الصحة الدار البيضاء باش نلبيو النداء ديال الحملة هذه ديال التبرع بالدم اللي نادت بها مجموعة من المراكز في المغرب، نظرا للخصاص الحاد في هذه المادة ديال الدم. وكنتمنى ان المواطنين يعيشوا كثافة يعني بهذه المراكز ويعطوا الدم ديالهم. هذه صدقه جارية وبزاف ديال المواطنين محتاجين الدم. جيت كنتبرع بالدم للناس اللي مراض، الناس اللي محتاجين الدم بزاف من les accidents، كنطلب من المغاربة كاملين، من الاصدقاء ديالي والعائلة ديالي، كل واحد الا قدر باش يتبرع بالدم راه كينقذ به بزاف ديال الناس. انا جيت اليوم نتبرع بالدم ديالي لحقاش سمعت النداء انهم محتاجين الدم، وجيت اليوم باش نساهم انايا نتبرع بالدم. نتمنى يكونوا كاع المغاربة يلبوا النداء بحالي انايا. التبرع بالدم صحي للذات، انه كتجدد الطاقة ديالك، وانه ماشي خطير على الصحة ديال الانسان. جيت باش نعطي الدم تلبية للنداء ديال التلفازة ونتعاونوا مع المراض اللي خاصهم الدم، وهذا الشيء راه مزيان وفيه الخير للجميع. يعطيو الدم les malades اللي خاصهم الدم، ويعرفوا ان c'est bien pour la santé aussi. Je sais pas، de temps en temps يجيو يديروها ويعرفوا انهم تيحاولوا ينقذوا حياة ديال واحد اخر محتاج الدم. Mes deux grands-parents كانوا خاصهم الدم وجينا هنا، c'est-à-dire شفنا الناس انهم كيفاش كيطلبوا بعضياتهم: عافاك واش تبرع معايا et tout، c'est-à-dire انهم محتاجين ليه، et puis تنجيو باش نعاونوهم.